السلام ورحمة الله، السلام عليكم، حياك الله. الله محييك. شلونك استاذ؟ الله يحفظكم، الله شنو يخليك. توك فتحت؟ اي والله، اليوم متاخر شوية. كل يوم افتح بس 6، هيك 6:30. اليوم متاخر شويه، بارده. هسه هذا الولد، العفو، هذا الولد ما اريد شو اسمه نطلعه بالشاشه. إيه. السلام ورحمة الله. شلون عمي؟ شلونكم غسان؟ هذا اقرع مثل جنابك. اي. واحد شفناه هنا ذاك، يعني المنطقة مشهورة بالقرعان، ليش؟ هو العراق. لا، حقيقة يعني هسه هاي المنطقة يعني مشهورة بالقرعان. اي، معتق، كله معتق. ها، لان قدامه لو قدامه اكثرتها، قدامه هنا. وهاي المنطقة اكثرتها تراثيه. لا، اكثريتها قرعان. لا، تراثيه. لان تراثيه، لان قديمه. اي، قديمه. تحياتي لك يا يحفظك. عزيزي، الله يحفظك. والديك. ويسلم. الله أبو يخليك. من؟ انا ابو حيدر. ابو حيدر الخلوق الطيب، اي والله المحترم حقيقه. رحم الله والديك. مرح. والله انت الله يحفظك. الاحسن، واحنا نحب برامجك الله يحفظك. وتقديمك الحلو. الله يسلمك. والقائك للسالفه والشغله الفكاهة كلش حلوه. الله يحفظك. ما ابو حيدر. على راسي. احنا.